راح اختم لوالدتي. بعد مرور عام دراسي من وفاة والدته، جاء ماسكا بيده شهادة النجاح، وقف أمام قبرها وجلس باكيا ليقول: يما قعدي، إبداع تمك محلفك بهاي البراءة، يما ناجح جيت أبشرك 10 ماخذ بالقراءة، يما بالمدرسة قالوا اجتماع الأمهات يصير باكر، ومن جو سيلون شو ما جت أمك، ما قلت متوفي أمك، قلت لا تعرفني شاطر. يما من جت النتيجة ما خفت أرسب أو أنجح، لا وحق رب العبادة. يما أول ما أجى ببالي انت ميتة شلون تقرين الشهادة، يما شحكي لك علي من يمر العيد بي، يما كلها تعيد بأحلى الملابس، يما بس أنا وأخوتي نلبس هدوم المدارس، يما شي براسي بعدك بثقل قبرك ثقل همي، عقب ما بعيونك احلف هسه اقول وروح امي، من يجي الليل الجهال بحضن امهم نايمين، وتبدي واحد واحد تبوسهم امهم، اي مثل ما كنتي انتي ايش قد حنينه ببوستك، يما بس انا عكسهم حاضن الدشداشه بيدي ونايم بصف صورتك، وابدا ابكي وبيدي ادعي يا الهي يا الهي ما اريد اتوفق انا، ولا اريد تزيل همي، يا الهي فدوه بس رجع لي ام الخاطر امي. يما اخذتنا السوالف خل اروح، الدنيا راح تظلم ويبكي اخوي، يما ما تعلمت اكذب راح اروح، يما خايف انقتل من مرت ابوي. الله عليك صح.